الاصدقاء، واحد الصهد 40 درجه. تخيلوا لدرجة ان الطوموبيل ما بغاش ال climatiseur، عيا، بقاش يقدر يضرب السخونيه اللي كاين. شو الصهد اللي كاين. اباز اصحاب مراكش والله يسلي معروفين بالحراقيه. عرفتي قبيلة خارج من الخدمة غادي نقضي شي لعيبه، كان بحال العافية كضرب ليا في وجهي بصح. دخلت للدار، المهم الدار قال لي: واش كبيتي على راسك الماء؟ تريكو فزك غير ما بين الخدمة والطوموبيل. الله يرحمه، رحمة هذا النهار هذا الحراقيه. mais اليوم je pense الاخر في هذه الموجه هذه، غدا غتبدا شوية la température كتهبط. c'est dommage، راني في شي piscine دابا، mais bon، خير ما اختار الله، ماشي مشكل. دوا البال لراسكم، الشمس قاصحة صراحه، العافيه، اللهم قنا عذاب النار. المهم هذا ما كان، see you guys.